ناس كتير بتتكلم ان التوحد احد اسبابه هو تعرض الطفل الى الموبايل لفترات طويلة، وان هو ده السبب الرئيسي لظهور اعراض التوحد. المقولة دي لها شقين، شق صحيح وشق خطأ. النهاردة هنتكلم وباستفاضة شديدة عن تأثير الموبايل على طفل التوحد، والتأثير هنا اقصد به شقين: التأثير الجيد والايجابي والتأثير السلبي. ناس هتستغرب وتقول لي هو الموبايل له تأثير جيد وايجابي؟ بالقطع الموبايل له تأثير ممتاز وهايل جدا لو تم استخدامه بشكل صحيح على اطفال التوحد، بل في كثير من الأحيان إن الموبايل بيبقى أحد الأسباب الرئيسية في تحسن طفل التوحد إذا عرفنا نستخدمه صح. ما تستغربوش، الكلام ده حقيقي جدا، وهشرح لكم بالتفصيل النهاردة إزاي نقدر نعمل ده. خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على موضوع علاقه التوحد بالموبايل وكمان مع التلفزيون. كتير من الناس بتتكلم في الموضوع دوت، واول حاجه بيقولوها اول ما تلاقي فيه اعراض توحد موجوده في ابنك: امنع التلفزيون او التليفون الموبايل فورا عن ابنك. وفعلا الاهل بيلاحظوا اول ما بيشيلوا التليفون او التلفزيون من عند ابنهم بيلاحظوا ان في تحسن. ولكن تعال قارن ما بين الحالتين. الاول كانت الام سايبه ابنها على الموبايل فترات طويله، 6 ساعات 7 ساعات 8 ساعات، الولد ابتدى ينعزل، الولد ابتدى يبعد عنها، الولد ما بقاش له علاقه ما بينهم، كل حياته متركزه في التليفون. ما اقدرش انكر ان ده شيء سيء جدا، وده عن نقيض المطلوب تماما. ولكن من الناحيه الثانيه رد فعل الام في الحاله دي ان هي بتقطع الموبايل تماما، والولد ما بيشوفش الموبايل نهائيا. طب هو قطع الموبايل نهائيا، هل ده شيء كويس ولا شيء وحش؟ على الرغم ان في كتير جدا من اولاد التوحد اول ما ابتدي يتكلموا بيتكلموا عن طريق الموبايل، وبشكل خاص الاغاني. لو دخلوا على اغاني، بالذات اغاني الاي بي سي، اغاني 1 2 3، الاغاني بشكل عام بتستهويهم بشكل شديد جدا. وتلاقي اول حاجه بيعملها طفل التوحد ان هو يبتدي يستخدم الاغاني ويبتدي يغني معاهم، ممكن كمان ياخد منها كلمات ويبتدي يقول الكلمات. بمعنى ان المصدر الاول والاخير للطفل ده عشان يتعلم الكلام كان الموبايل. بس ماما سمعت الكلام ان هو الموبايل ده شيء سيء جدا، لازم تبعدي ابنك عنه، فتقوم قطعاه نهائيا، يعني من اقصى اليمين الى اقصى الشمال. طيب والسؤال هنا: طالما ابنك اتعلم من الموبايل، طالما ابنك بيحب الموبايل، طالما ابنك ابتدى ينطق عن طريق الموبايل، يبقى الصح ان انا اقطعه تماما ولا الصح ان انا اقننه؟ في قاعده كلنا عارفينها كويس، ان اي شيء يزيد عن حده ينقلب ضده. الطفل لما بيقعد على الموبايل 6 7 ساعات منفصل تماما عن الحياه الاجتماعيه بعلاقته بابوه وامه وباخواته، طبيعي جدا لازم هتظهر عليه اعراض التوحد. لكن السؤال المهم هنا: هل فعلا السبب في ظهور الاعراض بشكل قوي وسريع سببها ان الولد قعد على الموبايل، ولا سببها ان هو بعد عن امه 6 7 ساعات؟ الناس بتلخبط ما بين الحاجتين دول وبتقول ان هو الموبايل هو السبب. لا يا سيدتي، الموبايل مش هو السبب. السبب في القصة دي ان ابنك قعد لوحده على الموبايل فترات طويلة بعيد عنك. يعني اللي خلى الاعراض بتاعت التوحد تظهر بسرعة وتزيد والولد حالته تتدهور انه بعد عنك، مش ان هو قاعد على الموبايل. بمعنى ان هو لو قاعد عمل اي حاجة تانية وانت سبتيه وتتلهى فيها وبعد عنك، وهو قاعد بيلعب بالعربيات، قاعد مش عارف يعمل ايه، واعملي اللي انت عاوزه تعمليه بس انت مش قاعده معاه، نفس اللي هيحصل بالظبط. ان السبب الرئيسي في سرعه ظهور اعراض التوحد هو بعد الطفل عنك، مش ان هو قاعد على الموبايل. وبالتالي لما انت تيجي مع الولاد دول بخوفك من الموبايل يخليك تقطعه 100%، انت بتخسر حاجات كتير جدا لما تقطعه 100%. ايه المانع ان هو يبقى مقنن؟ ايه المانع ان هو يبقى بوقت؟ ايه المانع ان انت تستخدمه كمكافأة على ادائه الجيد معاك؟ ليه تحرم نفسك من وسيلة ممتازة لو انت استخدمتها بشكل جيد جدا ابنك يقدر يستفيد منها؟ طيب تعال نشوف. عندنا ولدين توحد، هنتكلم على الحالتين دول: حالة ولد ما بيتكلمش خالص وبيحب الموبايل، وولد تاني بيتكلم بس كلمات بسيطة او ما بيستخدمش الكلام او مفرداته قليلة كويس وبرضه بيستخدم الموبايل. عندنا حالتين، وهنشرح بالظبط ايه الموبايل نقدر نستفيد بيه في الحالة دي ازاي، والموبايل نقدر نستفيد بيه في الحالة دي ازاي. اول حاجة: لو انت عندك ولد ما بيتكلمش نهائيا، بس الولد ده بيحب الموبايل وبشدة، والموبايل بالنسبة له يعني بيعشقه عشق شديد. طيب
اسال نفسك سؤال كويس، طب ابني ما بيتكلمش ليه؟ كويس، ابني بيسحب ايدي عشان ياخد الحاجه اللي هو عاوزها، او ان هو بيبتدي يعيط. طيب القاعده الشهيره جدا انا قلتها قبل كده، قلتها في فيديوهاتي، يا ريت ترجعوا فيديوهاتي قبل كده، ان اغلب اولاد التوحد هو رافض ان هو يتكلم. ليه رافض ان هو يتكلم؟ لان هو عمل لنفسه روتين في التعامل والتواصل مع ماما، ابتدى من اول ما ابتدى يعرف يعني ايه حياه لغايه دلوقتي. انا يا بعيط يا بسحب ايد ماما. والولاد دول معروف ان التوحد بيعشق الروتين تماما، وان هو يغير ده بكلام، يغير استخدامه، يغير طلباته عن طريق البكا، يغيرها عن طريق الكلام، ده بالنسبه له كسر الروتين، وده بالنسبه له بيعتبر شيء مرفوض. والرفض هنا بيختلف من طفل لطفل. في طفل بيبقى العند وحب الروتين بيبقى قوي، في طفل يبقى العند بتاعه اضعف وحب الروتين اضعف، فالدنيا بتبقى سهله. ولكن تعالى بقى نستخدم الموبايل في الحاله دي. طيب انت بتحب الموبايل، اوكي ماشي، بتعشق الموبايل، موافق، ما عنديش اي مشكله. عايز تقعد عليه فترات طويله، برضو موافق، ما عنديش مشكله. لكن في نفس الوقت انا عاوزك تتكلم. طيب الولد رافض يتكلم، خلاص بما ان انت رافض تتكلم انا كمان رافض اديك الموبايل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ببساطه شديده احنا هنعمل اتفاقيه ما بينك وما بين الولد. بمعنى ايه؟ بمعنى لو الولد كويس عايز الموبايل، ما عنديش مانع ان انا اديهولك، بس في المقابل كويس تديني كلمه او تديني صوت من اللي انا عاوزه. يعني هديك حاجه انت بتحبها، وطفل التوحد هيديك حاجه انت عاوزها، فهنبتدي نساومه على استخدام الموبايل. ما ينفعش يبقى الولد بيحب الموبايل بقوه وبشده بهذا الشكل، وما تستغلش الموضوع ده ان ابنك يتحسن. تحرم نفسك من حاجه تقدر تحسن ابنك ليه؟ واغلب الامهات عايزهم يجربوا الكلام ده. نسبه كبيره جدا من اولاد التوحد بتبتدي تتكلم لو انت استخدمت المساومه بشكل صحيح. انت عايز الموبايل، خلاص هديك الموبايل، بس في المقابل اديني كلمه، وليكن على سبيل المثال كلمه ماما، كلمه بابا، كلمه باي، كلمات سهله بسيطه. ولو انت شايف ان الكلمات هتبقى صعبه عليه، تعالى ننزل بالمستوى شويه ونبتدي نستخدم اصوات. يلا سمعني ما، سمعني با. لو معاك اصوات الحيوانات، يلا قول لي الاسد بيقول ايه، القطه بتقول ايه، كويس. ولو قلت هديك الموبايل واطلب منه ان هو يكرر وراك مره، كويس، بالتاكيد هيرفض طبعا لان ده ضد الروتين بتاعه. اطلب منه مره تانية، لو ما قلتش الصوت ده او ما قلتش الكلمه دي مفيش موبايل، برضه هيرفض. ده العادي بتاعهم، كويس، لان هو متخيل ان هو صاحب القرار وهينفذ اللي هو عاوزه. في الحاله دي اوكي، زي ما انت رفضت تديني صوت، انا كمان رافض اديك موبايل، فمش هتديني الموبايل. بل مش كده كمان، ده انت تاخد الموبايل وتقعد بيه مثلا على الكنبه قدامه، وتفتح اليوتيوب وتتفرج على الفيديوهات اللي هو بيتفرج عليها وهيتجنن عشان يسمعها، بس مش قادر يشوفها لان انت خدت منه الموبايل، لان هو رفض ان هو يقول لك الكلمه اللي انت عاوزها. هنقعد على الفتره دي متوسط من اسبوع، اسبوعين، ماكسيمم 3 اسابيع، لان انت حطيت مبدا مهم قوي. ايه المبدا ده؟ المبدا ده اسمه ان لم تكرر الكلمه المطلوبه فطلبك للحصول على الموبايل كمان مرفوض. الولد هيحاول بقدر الامكان ان هو يضغط عليك بالبكا، ان هو يضرب نفسه، ان هو يعيط، او في بعض الاحيان يحسسك ان الموضوع مش همه تماما، كنوع من انواع الضغط عليك. القصه هنا بتتقلب، يعني مين هيسيطر على مين؟ انت هتسيطر على الطفل وتفرض عليه اسلوبك، ولا الطفل هو اللي هيسيطر عليك وهو اللي يفرض اسلوبه؟ في النهايه الولد هيبتدي يستسلم ويعرف ان هو ما عندوش حل ياخد اللي هو بيحبه غير لما يسمع كلامك، وبالتالي هيوافق على الاتفاقيه اللي انت فرضتها عليه، ان الموبايل مقابل الكلام او الاصوات على حسب اللي انت هتستخدمه مع ابنك. في الحاله دي انت عملت ايه؟ انت حطيت دافع قوي جدا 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 جدا، كويس، يخلي طفل التوحد يبذل مجهود ويعمل حاجه هو مش حاببها، اللي هي الكلام، عشان خاطر ياخد الموبايل. وبعدين ترجع تقول ان الموبايل همنعه عن ابني؟ ففكر فيها كده بالعقل، الكلام ده مش منطقي. تعال بقى نشوف الولد التاني اللي احنا اتكلمنا عليه. لو انت عندك ولد عنده شوية كلمات بيقولها، كويس، وانت عاوز تزود الكلام بتاعه، نفس القصة. الموبايل انت مش عايز تديني، انا عايز منك تقول لي جملة، رفض يقول جملة، خلاص مفيش موبايل. تجيب له مجموعة كروت ونبتدي نقعد مع بعض، يلا قول لي الجملة دي، ويبتدي يكرر وراك. كرر وراك، هتدي له الموبايل 10 دقايق، كويس. بعد ال10 دقايق تدي له صورة تانية وتطلب منه ان هو يقول اللي فيها، قالها هياخد الموبايل 10 دقايق. ونفس القصة برضو الولد اللي في الاول، كل كلمة هيقولها هياخد الموبايل 10 دقايق. بمعنى
ان الساعه الواحده الولد هيتكلم لك 6 كلمات، وان الساعتين الولد هيتكلم 12 كلمه، وان الثلاث ساعات ان الولد هيقول لك 18 كلمه. ولو الولد ابتدى يتحسن، لا ده انا عايز كلمتين عشان اديك في الموبايل اديهولك 10 دقائق، فتلاقي نفسك ان الموبايل وسع لك كميه الكلمات او الجمل اللي ابنك بيقدر يقولها، لان انت استغليت حبه للموبايل. فان انت تحرم نفسك من وسيله مساومه، وسيله ضغط على الطفل بهذا الشكل، انت كده يعني الدنيا ما انت اقعد فكر فيها. الولد مش عاوز يتكلم، رافض يتكلم، ما بيحبش يتكلم. طيب هيتكلم ليه؟ هيعمل حاجه ما بيحبهاش ليه؟ هيعملها مجانا؟ لا. انت فكر على نفسك. لو انت على سبيل المثال طلبوك ان انت تروح تشتغل شغلانه معينه وقالوا لك معلش الشغل ده هيبقى مجانا، هتروح تشتغل؟ بالطبع لا، لان مفيش مقابل. طب هو طفل التوحد بيكره الكلام، طب هيعمله ليه؟ يعني انت حط نفسك مكانه، انا بكره الكلام، هتكلم ليه؟ لكن لو كان في مقابل جيد عشان خاطر الكلام، انا عندي استعداد ان انا اتكلم. ومن هنا بتبدا المساومه او المقايضه او اتفاقيه ما بينكم انتوا الاثنين، هيبقى الكلام مقابل موبايل. مش بس في الكلام كمان، ده انت تقدر تستخدمه في كل حاجه، بمعنى حتى في سلوكه السيء تقدر كمان تستغل الموبايل، بمعنى ان الولد عمل حركه مش عاجباك، كويس، ان التصرف ده غلط ما تعملوش. طيب ايه اللي هيخلي طفل التوحد ما يكررش الغلط ده تاني؟ لو انت حرمته من الموبايل اللي هو بيحبه. لا ده انا بحب الموبايل جدا. اوكي، لو حصل وشفتك بتعمل التصرف ده تاني، انا هحرمك من الموبايل، مفيش موبايل. بمعنى ان الموبايل يقدر يساعدك في كل خطوه من خطوات تدريب التوحد، لانه دافع في منتهى القوه. انا عندي الحالات مثلا انا بتابعها، حالات كتير جدا جدا يعني اتحسنت بسبب الموبايل، بسبب حب الطفل للموبايل، بسبب ان الطفل عايز الموبايل، مستعد يعمل اي حاجه عشان خاطر ياخد الموبايل. فمش المنطقي ان انت تحرم نفسك من وسيله تقدر تستخدمها عشان خاطر ابنك يتحسن. اما بقى موضوع ان هو بيسبب بقى التوحد، فالكلام ده خلاص بقى، يعني المفروض احنا في القرن ال21 2018، كويس، فاحنا عدينا بقى مرحله ان التوحد سببه التلفزيون والكلام ده، وخلاص اتعرف ان التوحد سببه جيني، مشكله حصلت في الجينات اثناء تكوين الطفل، وهو ده اللي ادى الى التوحد. لكن فتره قعاد وبعيد عن امه، سواء بقى قاعد على الموبايل او بيعمل اي حاجه تانية وماما سايباه، الانعزاليه دي هي اللي بتسرع من وتيره ظهور اعراض التوحد. فرجاء ارجو ان احنا نصحح المفهوم دوت، ان التوحد ملوش علاقه بظهور التوحد، ومفيش حاجه اسمها توحد مكتسب. امهات كتير بتيجي تسالني ايه هو التوحد المكتسب؟ مفيش حاجه اسمها توحد مكتسب. التوحد هو مرض جيني. ارجو يا رب ان انا اكون فدتكم بالمعلومات ديت. بس اوعى ننسى نعمل سبسكرايب في القناه بتاعتنا، ولو ليكوا اي تعليق على الكلام اللي احنا قلناه اهلا وسهلا، اتفضلوا. ولو ليكوا اي خبره او تجربه ان انتوا استخدمتوا المساومه باستخدام الموبايل مع اولادكم عشان يتحسنوا في الكلام او حتى في السلوك، يا ريت نكتب تحت في التعليقات. واشوفكم بصحه وبسعاده. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.